السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي يكون معنا الطالب عثمان من مدينة سلا. هو حاليا كاين في لابلين، هي واحد المدينة اللي كاينه في دولة بولند. غادي يحكي لنا l'expérience ديالو من الاول حتى الاخر، كيفاش حتى مشى يقرا في دولة بولندا، مع انه كان بزاف ديال الصعوبات، لحقاش النقطة ديالو كانت معدل البكالوريا 10. So تنتسناو معنا عثمان يصيفط لنا invitation باش نقدروا. عثمان عفاك لا قدرتي OK parfait. كيف ما تتعود دائما، واحد من les studios اللي تيمشيو معنا مئات ديال الطلبة باش يقراو في دول ضمن الاتحاد الاوروبي. تطلبوا منهم انهم يشاركوا التجربة ديالهم مع جميع الطلبة المغاربة. يا عثمان. Ça va؟ كيف الحال؟ لاباس عليك؟ بخير شوية. هادي كان عند بالي ال casque خدام، ساعة ما خدامش. راك تندخل. التليفون. تقطع كل. اخبارك؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك ليا خويا، الله يكبر بك. الحمد لله الحمد لله. ما كرهناش تعاود لنا l'expérience ديالك مع الايجنسي ديالنا، وكيفاش تمشي تقرا في مدينة لوبلين، والماستر اللي تتقرا حاليا، والجامعة اللي ساعدناك باش تقرا فيها واختارينا لك باش تقرا فيها في دولة ديال بولندا. السلام عليكم. بعدا سميتي عثمان، عندي بكالوريا sciences maths mais خديتها بالمعدل ديال 10. après كملت la licence ديالي في سلا في la faculté ديال économie و management، خديت licence ديالي. و après من بعد 2 ans كنت بديت الخدمة ديالي في المغرب tranquille. شوية فكرت بلي خصني ضروري نقرا ماستر، وكان l'objectif ديالي نكمل ماستر في l'étranger. و كان طلع لي واحد النهار واحد publicité ديال Agency Global ديال مسيو ايوب، وصافي فكرت نكونتاكتيه. ومنين كونتاكتيتو الحمد لله بديت مع ال procédure en ligne. ملي عرفت بلي هو عنده l'agence هنا وكيخدم غير en ligne، وهو عنده دراية بال marché ديال les étudiants هنايا في بولند، وعنده les contacts مع les universités وداكشي، قلت بلي راه غيكون من الاحسن انا نكونتاكتي شي واحد قريب، زعما قريب les universités en personne. اللي ما تعرفوناش وهو ان المكتب ديالنا تيخدم مباشرة مع les universités في بولند، سواء public university ولا private university. وبالنسبة لعثمان هو سجلنا باش يقرا في public university، مع ان النقطة ديالو كان طايحة بزاف ديال المكاتب ما تيقدروا كاع، يعني ما تيخدموش مثلا مع الناس اللي جايبين 10. mais معنا عثمان هو exemple، mais ما تشوفوش غير المعدل ديالو، ولكن عثمان واخا عنده المعدل طايح في البكالوريا، ولكن ال niveau ديال l'anglais ديالو كان واعر بزاف. So يعني من بعد ما دوز l'interview مع l'université خدا l'acceptation، ومن بعد تنكملوا مع الاجراءات كاملة. قلنا التخصص اللي قريتي عثمان بالنسبة للماستر؟ بالنسبة للماستر دفعت intercultural communication workplace، intercultural communication in education and workplace، يعني تخصص ال domaine ديالو في ال business English، linguistics وال intercultural communication، يعني شوية. شحال خلصتي في الماستر؟ قول 2000 اورو. 2000 اورو. So هادو ما بين الحوايج اللي حنا الاجنسي يعني تنحاولوا نشوفوا مع الطلبة ديالنا، هو اننا نعطيهم des programmes اللي يقدروا يكونوا رخاص على حسب ال budget ديال كل واحد. اللي عجبني اخي ايوب انك انت حطيتي ليا جميع زعما الاختيارات اللي عندي، وديما كتحاول تعطيني زعما اقل حاجة اللي تقام عليا بقى زعما باقل budget باش انني نجي نقرا هنايا، وكتعطيني زعما ال best choice باش نختار. والحاجة اللي زوينة كاع هو انك اختاريتي ليا جامعه حكوميه، حيت انا اللي ملي جيت هنايا الجامعات الحكومية عندهم واحد ال réputation مزيانه، ماشي بحال private university. ديما ال public تكون عندها قيمة كبيره. وتا من ناحية l'université هنا عالم اخر، ماشي بحال المغرب، يعني حكومية في المغرب ماشي بحال حكومية هنايا. كتلقى ال département ديال ال médecine. كي جاتك الدولة؟ كي جاتك الدولة؟ بالنسبة لبولندا، شوف اللي فهمت انا منين جيت هنا، ما كاينش فرق ما بين المانيا فرنسا، زعما في ال côté ديال les étudiants، les côtés ديال les études تقريبا même niveau d'études. حيت هنا بالنسبة لل université اللي كنقرا فيها، باش تنقلب على ال classement راه مكلاسيه مزيان، وحتى ال formation مزيان، les profs تيغيديوك مزيان، تيمشيو معاك programme. داكشي professionnel، كلشي هو هذاك. وحتى الحياة هنا في بولندا زوينه، ما غالياش بزاف، يعني تقريبا. بالنسبة للسكن الجامعي، شحال تخلص السكن الجامعي؟ ال cost living في هنايا في بولندا تقريبا قريب للمغرب. كاين فرق ما بين غير لا بغيتي قهوة في الزنقة ولا لا بغيتي تتعشى في الزنقه، هذاك هو الفرق اللي كيكون شوية هنا غالي شوية زايد. mais بالنسبة للمقتنيات ديال الغداء وداك الشيء، التقضيه ديالك وداك الشيء اللي خاصك تشري ولا كاع شي les services رخص كاع من المغرب. يعني بنادم كطالب هنايا تيسهلوا عليك بزاف ديال الحوايج، بزاف د الحوايج هنايا حسن بزاف، فهمتي؟ وقلتي لي بلي، وغير باش نقول لكم واحد الحاجه، انا اصلا باش كنت في المغرب كاع ما كنت دفعت لل dorm، زعما الحي الجامعي ديال هنايا. كنت جيت يلاه كريت 2 jours هنايا Airbnb، جيت نيشان قلت لهم بلي انا راه ما دفعتش، كنت سالا ال délai ديال الدفع لل dorm، وجيت ومشيت عندهم نيشان لل service ديال ال dorm ورحبوا بيا وصافي. وديك الساعة لا غد لي قالوا لي جيت، قال لي ما عندكش فين تبات اليوم، جيت باش ديك الساعة قيدوني في ال dorm، صافي لقاو لي chambre ديك الساعه. هنا ال chambre الحي الجامعي ماشي بحال الحي الجامعي عاوتاني نرجع للمغرب، كتكون chambre ديالك فيها فيها ثلاجه ديالك، دوش ديالك، طواليت ديالك، كلشي هو هذاك، يعني كاينه ال privacy شويه. تنهضروا على دولة بولندا، مع كاينين الناس هنا تيكتبوا لنا اش من دولة تنهضروا عليها. تنهضروا على دولة بولندا، هي دولة ضمن الاتحاد الاوروبي. شحال تخلص في ال dormitory، السكن الجامعي؟ بالنسبة خويا ايوب، ال dormitory كنخلص فيه تقريبا شي 1700 درهم للشهر. 1700 درهم. تقريبا 1600 وشي حاجه، 1700 فيه. فيها الانترنت؟ في ديالك، انت نوريك، كاين câble ethernet، وانت بغيتي تشري l'appareil كاين الويفي. شتي بعدا المنطقة اللي عايش فيها كاملة عامرة بويفي ديال l'université. OK. تتنصح الناس اللي باغيين يكملوا القراية ديالهم في بولندا، تتنصحهم ولا يقلبوا على شي destination اخرى؟ بالنسبة للفيزا، راه بزاف ديال الناس يسولون على الفيزا. راه ال procédure ديال الفيزا راه ماشي صعيبة بزاف par rapport لدول اخرى، لحقاش ما تحتاج انك تبلوكي الفلوس ديالك. هذه بزاف ديال الناس باقيين ما عارفينهاش. غير الواحد خصو يعرف فين غادي يتقيد، اش من université واش من تخصص غادي يقرا. وحنا مثلا الطلبة اللي ما تيكونوش éligibles راه ما تنقيدهمش يعني. انا نقول لكم واحد الحاجة بعدا، باش يلاه بديت ال procédure مع ايوب تيعطيني داك الشيء، لا قال لي انا تيقول لي شي حاجة بحال دابا باش بديت مع ال procédure كان قال لي 10 وهذه، قال لي عطاني الاختيارات لانني قادر انني ندفع عليهم، وما ما جاش شي واحد اللي تيقول لك انا لا راه غنقيدك في هذه وغنقيدك في هذه، كيوعدك بشي وعد اللي هو ما يقدرش يديرو. تيعطيك داكشي اللي كاين و les possibilités اللي قادر انك تسجل فيهم وتحصل على القبول الجامعي، وتيواكبك زعما من à zéro حتى الاخر. انا راه عاقل على ايوب، سبحان تبارك الله، منين بديت مع ال service راه الحمد لله ما عمر بخل عليا بشي معلومه. اي حاجة احتاجيتو تي contactيني ديك الساعات مع ال staff ديالو حتى هو، الله يعمر هذا. ما هادشي هضره ماشي كنقولها غير هكاك مجامله، mais تنقول لكم هذاك الشيء اللي طرا بصح، وما عمري حسيت باللي انني كنصوني على واحد ال personne وما داياش فيا ولا شي حاجه. يعني راه كيواكبك من à zéro حتى الاخر حتى تاخذ الفيزا ديالك. الحاجة اخرى اللي عندنا حنا في البيرو ديالنا وما كايناش بزاف ديال المكاتب كاع ديال المغرب، وهو ان شخصيا عندي expérience، عايش في بولند، عارف شنو خاص الواحد يبدا به. so حنا من بعد ما تاخذ الفيزا ديالك تنقولوا لك بالضبط شنو خاصك دير من الاول حتى الاخر، الوقت اللي خاصك تدفع فيه الاقامه، البنك اللي خاصك تفتح فيه، les étapes من الاول حتى الاخر، باش ما تخسرش بزاف الفلوس. مثلا عثمان ملي كان غادي يمشي تقول له voilà سير Airbnb، ما عندك لاش تمشي l'hôtel ولا كذا باش تستافد. الجامعة عنده ال dormitory، تنعلمو بلي راه عنده ال dormitory، من الاحسن انه يستافد به. الحاجة الاخرى تيكون عنده صحاب، يعني مثلا الناس اللي تيتقيدوا معنا تلقى déjà مثلا عثمان تلقى déjà تعرف الدراري كاع اللي تيقراو في نفس الجامعة ولا نفس المدينه. so تنحاول نعطيهم les contacts باش يقدروا يتعاونوا مع بعضياتهم. ايضا بعض المرات تيكون غير واحد من المغرب غادي، تقول له voilà راه الدراري راه كاينين في نفس المدينة ديالك، so ولا كتخصهم شي حاجة باش يتعاونوا من بعضياتهم. بالنسبة لل blocage في دولة بولندا راه ما كايناش blocage، لا هي لا دولة ليتوانيا. l'inscription راه دابا مفتوحه. بزاف ديال الناس ما تعرفوش عثمان، وهو انه تيجيو حتى الدقيقة 90 تيبغيو يتقيدوا، واش تفهمني؟ يعني تيجيو تتبقى واحد الشهر وتيبغيو يتقيدوا. بزاف ديال القوانين راه تبدلات، بالاخص الناس ديال صحاب ال bachelor ولاو تيحتاجوا المعادله. so المكتب ديالنا حنا راه تنديروا المعادلات، وعندنا المترجم، عندنا المحامي، عندنا كاع الحوايج اللي غادا تخص باش الامور تكون غادا بالزربه. تنشكروك اخي عثمان، شكرا بزاف. ونتمنى معلومة اخرى بالنسبة لشي وحدين تيسولوا على الخدمة وداكشي، بالنسبة لبولونيا غير باش نقول لكم انا تقريبا يلاه جيت دابا يلاه شي شهر ونص بحال هكاك، راه الحمد لله راه لقيت خدمة. بالنسبة لل marché هنايا كاينين زعما شي حوايج زعما شي خدامين اللي صعيب انك تخدم فيهم، بحال دابا مثلا serveur ولا شي حاجة، ولا مثلا BIM ديال المغرب. هادو هما الحوايج اللي صعيب تخدم فيهم، mais كاينين خدامي بزاف تقدر تخدم في الطياب، في الكوزينة، اي حوايج، هادشي زعما هادشي غير normal. بالنسبة للناس اللي تيخدموا في des warehouse. warehouse. بالنسبة للناس اللي جايين عندهم français ديالهم مزيانه، l'anglais مزيانه، هنا راه كاينين des projets بزاف. هنا تقريبا بزاف ديال les projets multinationales، كاينين des projets ديال فرنسا بزاف. يعني كتدخل LinkedIn كتدخل الاخر كتلقى طالبين IT support، customer support with French، with English، with Portuguese، with Spanish. يعني بنادم اللي عنده اللغة بزاف يقدر يخدم ديك الساعات. عندك ال français راه غتجي غتخدم طاير، يعني كدوز. الحاجة اللي ما عرفناش وهو ان عندهم الحق يخدموا full time اي بلاصه. انا دابا راه بديت full time. full time وعندي temps flexible، donc كتخدم tranquille، ما كاينش المشكل. والحوايج اللي عجبونا اخي هو انني مع وصلت هنايا راه النهار اللي جيت فيه حليت bank account ديك الساعات، ما كيطلبوا لك والو، يشوفوا لك ال passeport cachet ديالها. غير في ال bank account هو انك تقول لهم يعطيك، هما عندهم العملة ديال الزلوطي، تقول لهم يزيدوا لي حتى الاورو، so يولي عندك one bank account، يكون عندك جوج، الاورو والزلوطي. so حتى الا بغيتي تصيفط فلوس ولا تسافر ولا دير ال exchange ديك الساعات، هذاك الشيء كتحل بانك تيتحل لك ديك الساعة، كيصاوبوا لك l'application. يعني انت جايب معاك الاورو ما بغيتيش تصرفوا برا، كتمشي لواحد l'agence كتحل لها فلوس، كيدوزوهم لك ال compte ديالك. ديك الساعة كتسويتش ال bank account، راه تقدر تخدم ديك الساعة ب Apple Pay. سيمانه وصلتني la carte لل dorm ديالي، ال PESEL number تا هو صاوبتو نهار، يعني بحال هكاك غير شديت في ال dorm، مشيت ديت l'adresse ديالي الورقة، صاوبت ال PESEL number هو ال code social ديالك ديال. ودابا مع الخدمة غير باش تعرف راه تيكون مثلا الخدمة تعطيك فين تريني gratuit باش دير هادي في راسك، تعطيك بزاف ديال les activités اللي تستافد منهم من بعد for free، غير باش دير هادي هي في راسك. so تنشكرك بزاف اخي عثمان، ونتمنى التوفيق ان شاء الله، ونشوفوك ان شاء الله في المدينة ديالك دابا لوبلي. خويا ايوب، شكرا بزاف. نهارك مبروك. بارك الله فيك. السلام عليكم.